السلام عليكم الناس الكل. بالحق يا علاء الشابي ظهرت ماكش راجل. انا حكيت في فيديو اليوم وعملت فيديو، لكن ما حبيتش ننتقدك برشا. قلت لك راهي ما تجيش، راكم كاعلاميين قاعدين تشوهوا في السمعة نتاع التوانسة نتاع كذا، انت وسمير الوافي. اما اخر فيديو سمعتها توا اللي مازلت كي هبطت، برجولية سقوط سقوط سقوط، مش للحضيض بركة، مش للاسفل السافلين بركة. تو بجاه ربي اعلامي يعمل في برامج اجتماعية وينصح في الناس، زعما تهبط تسريب مكالمة يحكي هو وسمير الوافي كالجاهل هذاك، وبعد يحكي هو والجوهر الجوكر اللي سجل الفيديو نتاعو. تعرفوا شو يقول علاء الشابي هذا اللي عم روحو عاقل في التلفزة؟ قال مريم بن مامي تمشي لصاحبها وهي معرسة ويسمعوا في العياط. شوف تفكيره الجنسي، شوف المريض ذا شي خمم، اللي معرس بثلاثة والرابعة كل طلقوه كل هربوا منه، وعنده الولاية وعنده بنته. شوف ايش يحكي معناها على العباد وعن نساه. هذا هما اعلامنا يا جماعة، هذا هو الاعلام التونسي اللي نتفرجوا فيه سنوات، هذا هو الاعلام التونسي اللي صغار حتى مش في التلفزة، على الانترنت وجوههم في كل بلاصة. تهرب من التلفزة ما عادش نتفرجوا فيها التلفزة، تلقاهم في الفيسبوك، تهرب من الفيسبوك تلقاهم في اليوتيوب، في التويتر، تحل قجر يطلع لك. برشا عباد يقول لك انت علاش تتفرج فيهم؟ ماناش نتفرجوا اخي، ما عادش نحلوا حتى شيء، لا عاد نحلوا تلفزة، لا تحلوا فيسبوك، لا تحلوا يوتيوب. شنو نعملوا؟ نطيروا نخلوكم الكرة الأرضية ونهربوا باش ما نسمعوش الوسخ والعقد النفسية المزمنة نتاعكم والأمراض الجنسية باش تسيبوها لنا في شنو تو؟ كانكم عبيد يا جماعة التسعة خرجوه هذا يا علاء الشابي. يعني ما عملتش فيديو باش نسب، انا ما نقولش في فيديوهاتي كلام زايد احتراما للناس اللي تتبع فيا. برا خويا اعمل عمره، برا توب ربي، احنا ما يهمكش فينا نسامح ولا ما نسامحوش، احنا عبيد كيفنا كيفك. ادعي ربي سبحانه وخليه يسامحك ويغفر لك. راه كل يوم فضيحة، راه كل يوم حاجة يا معلم. وين ماشي بيك الشي هذايا؟ راه عندك الولاية 6 شهور التالي خوك ومشاكل انت وياه والديك مش راضيين عليك، هذا حسب ما قال خوك، وبوك كيفاش مات ومش راضي عليك، وزيد توا طليق اخر مع رملة وقالك فضايح ما هي فضايح. زيد توا تخرج تحكي، حكيت على مرام بن عزيزه، حكيت على ماني بن مامي، حكيت على فنان اخرى، ومازالت الفضايح خارجه وماكش حاب تحشم على روحك. برا خويا اخزر لي اخزر لي، هاني انا نحكي بالسياسة ونحكي بالشويه. برا توب الربي. هاك تعمل في تمشي تسافر انت، تمشي لباريس، تمشي لهولندا، تمشي لبرشا بلايص، هكا شيخ عامل جو سي، تمشي لمكة تغسل ذنوبك غاديكا، ترجع لربي، تبعد على التلفزة بقدرك. ما عادش في العمر هذايا باش عباد تهينك، فروخ صغار يسبوا فيك ويتعداو عليك. بالحق نحكيو بال logique، يزيك هاو هاك عملت كل شيء، هاك تشهرت اعلامي مشهور رقم واحد وكل شيء. شوف في العمر هذايا، شوف بنتك شنو باش تقرا كي تشوف الفيسبوك بوها يحكي على الطفلة هذية تعيط في عمارة في اللاك، والناس الكل يعرفوا مريم بن ميم بالعياط نتاعها. تفكير جنسي تصور انت معناه تاع واحد مخه صغير، مش في عمره هو مكهب على 60 سنة، وبعد يطلع في التلفزيون يعطي فينا في القيم وفي الاخلاق وفي هذايا الكل. انا ننصحك، انا هاني ما عملتش فيديو هذايا لاني باش نسبك، لاني مش نتعدى عليك. فيق، بر امشي اغسل ذنوبك، بر امشي اعمل عمره، بر امشي اعمل حجه، وربي غفور رحيم. احنا ما نغفروش، ربي سبحانه هو اللي يغفر لك. السلام عليكم الناس الكل. بالحق يا علي والله خذ كلامي في محمل الجد، في معناها بالحق امشي خويا العمرة، امشي توب الربي. السلام عليكم الناس الكل.